رتلوا اليوم بصوت الفرح لأن ملك المجد يسوع المسيح قد قام، لأنه هو إلهنا هل نسجد له لأن يسوع المسيح قد قام سيدنا بالجسد ونوفي، وفي اليوم الثالث يسوع المسيح قد قام. ها أن الرسل رأوا وفرحوا خرجوا في العالم يسوع المسيح قد قام. هناك أحسن سبحوا مجدوا دنوا إلى الآباد رحمته، فهو المسبح والممجد والمتعالى أظهر إلى الآباد رحمته. فمن نافح وبعدين لبسنا الفلسفة هناخد أكثر روحيا، هنخلع صورة التراب ويلبسنا فرق النورانية السماوية. كمن المسيح ولأنه ضم هو اللي جلس في السماء عن اليمين يشفع في كل المؤمنين. سبحوا مجدوا علوا إلى الآباد
فهو المسبح والممجد من تعالى على الأزهر من الآباء رحمته فمن مسح والنور في عبر شهادة حي عليه طول العطور قام المسح وبه سيفه فنحن معاه في الأبدية الأخير التيور قام المسح وانقطع عنك والآلة قام المسح من الأموات إفراحهم يا كل الأمم سبحوا مجدوا علوا إلى الآباد رحمته فهو المسبح والممجد والمتعال على الأدار وإلى الآباد رحمته فمن تحوج الأقسام الأرض السفلى واصعدنا عاف الدين انكسرت شوق الموت والهوى وفتح الباب بسبب كانوا منتظرين فمن مسح وصار للتلاميذ مجتمعي فمن المنير شهد آمن صدق فتوك التسليم سبحوا مجدوا علوا إلى الآباد رحمته فهو المسبح والممجد والمتعال على الأزهار وإلى الآباد رحمته ما في المسح وأموعا عشان يكتب على كل الأحياء والأموات هتكتب اسمه كل رتبة تحت الأرض وفوق الأرض وفي السماوات فمن مسح ورفع عنا حكم الموت فمن ليه كل الإكرام والمجد ليه وحده السجود مسجدوا علوا إلى الآباد رحمته فهو المسبح والممجد والمتعال على الأزهر وإلى الآباد رحمته سبحوا مجدوا علوا إلى الآباد رحمته فهو المسبح والممجد والمتعال على الأزهر وإلى الآباد رحمته سبحوا مجدوا علوا إلى الآباد رحمته فهو